القلب للأحباب متسع، ما فرق البعد من في الحب قد جمعوا. نامت على كتف الآباء أعيننا، وما حصادهم إلا الذي زرعوا. يا واضعين على هذا الفؤاد يدا، يوصيكم الله يوصيكم الله يوصيكم الله في الأولاد فاستمعوا. بسم الله الرحمن الرحيم، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الأكارم، نمضي وإياكم في برنامج يوصيكم الله في أولادكم. هذا البرنامج نطل به على حضراتكم في كل يوم من أيام هذا الشهر الكريم بجانب من جوانب تربية الآباء للأبناء. اليوم أحدثكم عن دور الترغيب في التربية. ترغيب يعني أن نرغب أبناءنا بفعل الشيء، نرغبهم بالقيمة الأخلاقية، نرغبهم بالصلاة، نرغبهم بالعلم، بالتفوق الدراسي. يبدو أن الترغيب ضروري ومهم جدا في المراحل الأولى، يعني من سن 3 سنوات حتى 10 سنوات. لذلك عندما يعني هذا الشيء نجده ظاهرا جليا عندما يعود أبناؤنا من المدارس ويكون متفوقين في مادة من المواد أو في جزئية من المواد، تلاقي أهدوا له تاج أو أهديت له يعني محفظة صغيرة أو قلم أو شيء، يعني الأستاذ أو المدرس للمادة، من أجل أن يتحفزوا على الشيء. وهذا شيء كان يفعله النبي صلى الله عليه وسلم مع الصحابة الكرام. يقول: لا تغضب ولك الجنة. هذا حافز. يقول: من يضمن لي ما بين لحيي أي اللسان وما بين رجلي أي الفرج أضمن له الجنة. هذا إنما هو ترغيب بفعل الشيء. سبحان الله، آيات من القرآن الكريم عندما تحدثك عن الجنة وتحدثك عن ما أعده الله عز وجل للصالحين: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، إلى آخر الآيات. وعد الله عز وجل للمؤمنين عندما يحدثك عن الجنة: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. هذا ترغيب بفعل الشيء. النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا تغضب ولك الجنة، اترك الغضب وسوف تكون من أهل عطاءات الله عز وجل. هذا الطفل، هذا الولد يحتاج إلى ترغيب. يعني هلا موضوع الصلاة، من يحافظ على صلاة الفجر لمدة أسبوع، وعندك أنت أطفال ما بين 10 وال12 سنة وال14 سنة، اعمل يعني مثل النظام اللي بيقوم وبيصلي الفجر بدون أن أوقظه. يعني هو بيربط الجوال، بيربط الساعة، بيقوم بفيق، فله في نهاية الأسبوع مثلا يعني هذه العطية. قد تكون عطية خاصة، قد تكون يعني عطية لأهل البيت مجتمعين، والأفضل أن تكون عطية خاصة لمن ينجح فيها. سبحان الله، الله عز وجل قال: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. هنا تزرع روح التنافس بين أبناء الأسرة عندما تطلب منهم حتى شيء يعني يتعلق بدراستهم. نحن بالنسبة لأولادنا بنقول إنه يلي بيحصل مثلا في الثانوية العامة أو نقول في الإعدادية العامة
انه على رقم مثلا انه بيجيب من فوق 300 لو مثلا درجة سوف يعني اشتري له هذه الهدية. هذا اليافع اللي عمره ما بين 13 وال 15 ما عاد يفكر في العلم بقدر ما يفكر في العطية التي سوف يأخذها. لأنه سبحان الله حتى الطفل والبرعم واليافع يفكرون. هذه طبيعة الحياة. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة. هذه المرحلة العمرية حتى 18 سنة يفكروا في العطاء. وأقول لكم بحق، المكافآت أو الترغيب في الشيء إنما تدفع الكبار قبل الصغار. هلا المسابقات التي تقام في التلفزيون نقول من يجاوب الجواب الفلاني نعطيه العطاء الفلاني. كل الناس يتصلون بالهواتف من أجل أن يحصلوا على العطية. هذا اسمه الترغيب بالشيء. إنما يدفعك أن يكون لديك حافز مضاعف من أجل أن يطبق. نرغبهم بالصلاة، نرغبهم بالأدب، بحسن الأدب، نرغبهم بحسن التعامل فيما بينهم. طبعا الترغيب منه ما يكون مادي هو العطاء، ومنه ما يكون معنوي. أنا أذكر عندما كنا في المرحلة الابتدائية إذا يعني تفوقنا في مادة معينة يعطى لنا ثناء اسمه مرحة. إلى الآن أنا أحتفظ بها وأريها لأولادي أنه هذا الشيء يعني كنت متميزا به. هذا الشيء يعني كان في المدارس هناك لوحة ثناء أو لوحة يعني لوحة شكر يشكر فيها ويوضع فيها أسماء الطلاب المتميزين. الدنيا مو كلها مادة وعطاء، ولكن هناك يعني ترغيب بأن يوضع اسمك في لوحة الإعلانات في المدرسة بأنك من المتميزين. أذكر أنه أحد الشباب الذين أعرفهم وهو الآن طبيب كتب له أن يزور مدرسة ابنه التي كان هو فيها طالبا، ولفت نظره وجود لوحة إعلان كبيرة في المدرسة على يعني مساحة الحائط، وإذ يجد صورته في تلك اللوحة، صورة ترجع إلى ما قبل 26 عام ينظر فيها أنه كان. فأتى بولده وقال انظر أنا يوم من الأيام كنت متفوقا. هذا عمل كبير أيها الإخوة الأكارم، أيها المشاهدون الأكارم، أيتها المشاهدات الكريمات، لأن إدارة المدرسة يعني قامت بعمل جيد ورغبت هذا الطالب بهذا العمل الذي قام به وشكرته على ذاك الصنيع. لذلك قد تكون في البيت أنت وترى صنيعا طيبا من ولدك، في يوم من الأيام تجتمع العائلة الكبرى ويكون الجد والجدة وتذكر ثناء طيبا عن ولدك، والفلان الله يرضى عليه يعني أتى بمجموع كذا وكذا وكذا أمام أولاد عمومتك، أمام يعني من يعني يجلس في ذاك المحفل. يجد الإنسان يعني عزة في نفسه. الأم تفرح بأولادها، الأب يفرح بأولاده. هذا إنما هو ترغيب أمام الناس. الله عز وجل يقول لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لا شديد. النبي صلى الله عليه وسلم من باب الترغيب كان يقبل الصبية. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له أتقبلون صبيانكم؟ والله لي 10 من الولد ما قبلت واحدا منهم. النبي عليه الصلاة والسلام قال له ماذا أفعل بك إذا كان الله نزع من قلبك الرحمة؟ هلا هيك عندما يدخل الأب إلى البيت ويرى ولده قد صلى أو في يده المصحف أو حتى في يده كتاب الدراسة، روح لعنده هيك ويقبله من رأسه ويقبل البنت من رأسها، يقول له الله يرضى عليك إن شاء الله هيك بشوفك مثلا يعني مهندس أو دكتور أو محامي أو رجل اقتصاد، حسب هيك ما يحب الولد. أتدرون هذا الشيء يزرع في قلب الولد الحافز. صير بيقول إنه إن شاء الله يجي أبي هلا ويشوفني أنا ماسك المصحف أو ماسك الكتاب ويقول لي الله يرضى عليك.
نعم، ليكن هذا الثناء. بعدين أيها الإخوة الكرام، لما تقول له الله يرضى عليك، قل له الله يرضى عليك وعلى إخواتك، مو بس هو. لأنه المقصر يجد حافزا في هذا الشيء. يلي ما مسك كتاب العلم ورأى أخاه أنه قد مسك وأمسك كتاب العلم يجد في هذا خيرا كثيرا. أيضا الترغيب، أيضا إذا أردنا أن نرغب أولادنا أن نعطيهم الهدايا. ما أجمل الهدية تدل على المحبة. النبي عليه الصلاة والسلام قال تهادوا تحابوا. ما أجمل الهدية من الوالد لأولاده. كلما سافر، كلما يعني حلت مناسبة، يعني الهدية تذهب وحر الصدر. حتى لو كان الولد يعني شي يوم من الأيام يعني هيك أخذ مأخذ على أبوه، ربما ضربه ظلما أو كذا، عندما تأتي الهدية يأتي الفرح. لذلك رغبوا أولادكم بالهدايا. وأنا أحب الهدايا من غير مناسبة. إنه والله هيك أنا جايب لك هدية، ما في لا يعني شيء قمت به، يعني ربما حتى تكون من غير سفر. قل له أنا ذهبت إلى السوق واشتهيت لك هذا الشيء لأنك تستحق، لأنك كنت تعمل، لأنك كنت يعني. هلا الآن في شهر رمضان، لو يعني عندنا شاب يعني عمره 14 سنة وهو يذهب إلى المدرسة، ولكن عنده القدرة على الصيام وصام شهر رمضان كله، في نهاية شهر رمضان قدم له هدية، يجد في نفسه حافزا أكبر أنه شهر رمضان الذي يليه سوف يعني نحن رغبناه بالصيام، بالهدية والعطية وبالثناء الجميل. من ضوابط الترغيب ألا تتحول المكافأة إلى شرط للعمل. يعني مو معناتها أنه دائما الهدية المادية. نجمع بين الهدية المادية والهدية المعنوية اللي هي الثناء، اللي هي الشكر، اللي هي الدعاء بظهر الغيب. حتى يعني اللي بنقول والله أنت صلي 40 يوم بعطيك والله قديش على كل يوم، مثلا يعني 200 ليرة أو 500 ليرة. طب وقف العطاء، توقف الصلاة؟ لا، قال له أنت هلا صرت كبير بدك تصلي لله عز وجل. نحن هلا أول 40 يوم هدول كنا يعني حتى نحفزك على إيش؟ العمل. هلا لذلك الطلاب بالمرحلة الابتدائية بياخذوا مرحلة، خلاص بالمرحلة الإعدادية صاروا كبار وبيعرف إنه الإنسان إنما يعمل من أجل نفسه. إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. دائما وأبدا يجب أن سياسة الترغيب في التربية هي يعني من أعظم الوسائل التي يعني إن فعلناها وصلنا إلى نتائج مرضية في تربيتنا لأبنائنا. اليوم تحدثت عن الترغيب، والله عز وجل قال يدعوننا رغبا ورهبا، وقدم الترغيب على الترهيب. وسوف أتحدث إن شاء الله في يوم الغد عن الترهيب. الترهيب هو وسيلة من وسائل التربية، ولكن له ضوابط وله معاني. لذلك الترغيب دوره مهم وأساسي في المرحلة الأولى. شوفوا هلا بالمدارس كما قلت لكم، المرحلة الابتدائية بوزعوا هدايا، متى ما صار بالإعدادي لا، خلص صرت تعرف أنت. أولادنا بدنا حتى أنه هلا لذلك الأم إذا أرادت أن تعطي الدواء لولدها، يعني وخاصة إذا كان صغير، تفعل 100 حيلة حتى تعطيه لقمة الدواء وملعقة الدواء. وشركات الأدوية في كل دول العالم بالنسبة لدواء الطفل يكون طعمه طيب. ليش؟ حتى يرغبوه. ونحن عندما نرغبهم بالصلاة أو بالعبادة أو بالعلم أو يعني القيمة الأخلاقية، يجب أن يكون هناك وراءها عطية ووراءها ثناء. والترغيب منه ما هو مادي ومنه ما هو معنوي. ويجب في نهاية المطاف يعني ألا يكون الترغيب هو وسيلة من وسائل استمرار العمل. يوم من الأيام يعرف أنه قد عمل يعني إنما لله عز وجل. حفظنا في الصغر القرآن من أجل العطية ومن أجل المكافأة، فلما كبرت سننا عرفنا أنه يجب أن يكون يعني إنما قراءة القرآن وحفظ القرآن والعمل بالقرآن الكريم من أجل الله عز وجل من أصعب المهام
في حياة الإنسان هو تربيته لأولاده. يجب أن نلتف يمنة ويسرة، ترغيبا وترهيبا، محبة وعطاء وتشجيعا ومكافأة، من أجل أن نرقى بجيل يحب الله ورسوله. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نامت على كتف الآباء أعيننا، وما حصادهم إلا الذي زرعوا.